سلام حبيبي على العروسة العصر الكلام ده بيتقال عشان العريس. ايوه هم شوف انت ليه بترزق مين اللي قال العجوز لو هاتيلي كده يوم واحد بس فرحت انا فيه على طول جرحك واحد ارفع بس فرحت انا بيه على طول جرحك واحد مهم ما راح بلاقيه عشان كده يوم واحد بس فرحت انا بيه وحياتي ان انا نسيب نفسك خالص ارجع يلا
محمد كلام